أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم पंजम कलमा अस्तग़फ़ार। अस्तग़फ़ार के माने तौबा के हैं, यानी अल्लाह के आगे अपने गुनाहों की माफ़ी मांगना। अस्तग़फ़िरुल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन, रब्बी मिन कुल्लि ज़ंबिन अज़नबतुहु अमदन औ ख़तअन सिर्रन, عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب. أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छठा कलमा रद्द कुफ्र, यानी कुफ्र से इनकार करना, कुफ्र का रद्द करना। छठे कलमे से इब्तिदा करते हैं। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन अन उशरिका
بك شيئا وأنا بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله.